بزاف ديال المغاربة في المغرب كيتعجبوا علاش صحاب الجالية هاد العام ما جاوش للمغرب. ما عرفتوش علاش؟ فكروا كاع، قول لي علاش. غنقول لكم علاش. déjà اولا كبيرة، قبل كاع ما تحط رجليك في المغرب راك في stage الوحش ديال الاثمنه، البي ديال الطيارة. تخيل معايا دابا انت مغربي مثلا كاين في فرنسا بغى يجي يزور المغرب، يعني ساكن نقولوا في باري بغى يمشي ينزل في اكادير، اقل حاجة غادي تخلص billet aller-retour اقل حاجة 700 اورو 800 اورو. فين هادشي تنهضروا في ال low cost. ما ملي كنهضروا على les compagnies الاخرين شوية haut de gamme نسى. تخيل معايا دابا انت مزوج عندك مرتك وجوج دراري باغي تنزل. انا واحد السيد هضرت معاه كنعرفو شخصيا قال لي بغيت ننزل اكادير، شفت ال billet aller-retour انا ومرتي وجوج ديال الدراري صغار، 4 المليون والصرف، 4 البريكات والصرف باش تنزل غير تقول تحط رجليك في المغرب. ومنين غايطير من فرنسا 3 السوايع ونص. اما الا غتجي بالطوموبيل راه stage الوحش اخر عاوتاني ديال الطريق والعيا وال bateau صداع الراس. اما ملي كتحط رجليك في المغرب عالم اخر. ما تهضرش لكم على غلاء الاسعار اللي كاين كيعاني منه العالم، لا تنهضر لكم على الناس اللي كيشوفوك جاي من برا غادي يبيع لك شي حاجة كيضرب الثمن في 3 في 4، قال لك انت جاي من برا خصني نصم ال maximum ديال الفلوس منك. اللي كيعرفك انك انت كنتي كابر في المغرب وخرجتي زعما عايق بالقوالب ديالو تيقول لك شفتي صحاب الخارج او قرزازين، صحاب الطاكسيات، مع احتراماتي للناس الاحرار. عالم اخر عاوتاني يعرفك مغربي ما يوقفش ليك، ولا وقف ليك وعرفك من جاي من برا يزدحك في الثمن، يحسب شكل compteur يا ياكلك بالهضره زعما زيدني زعما فهم راسك زعما يحشي لك الهضرة باش تزيد ليه الفلوس. ما نساو صحاب الباراسولات وصحاب الباركينغات اللي ما عندهم لا رخصه لا التوزه، تيمشي كيفرض عليك واحد الثمن بزز وكيتعالى على القانون وكيستغل الملك العام. الدور فيه تقول السيد هادشي راه ماشي قانوني انا ما نخلصش، كيحمر عينيه ويبغي يضربك، متعالى على القانون ويبي يضربك. ما نساو عاوتاني التعامل ديال البعض في الادارات وفي الشركات ملي كتبغي تقضي غرض. يعني في المغرب مشيت لواحد الشركة باش ناخذ la puce باش ندير l'abonnement فيه الانترنت وفيه المكالمات وداكشي، والسيدة في ال comptoir كاع ما كتشوف فيا كاع، هضر معاها وخدامه السيدة كتحسب في الفلوس، هذا التليفون ما كتشوف فيا كاع، ال service client ما كاينش، بحال جاي عند باها انا، بحال المغرب ديال باها انا داخل على بلادي، لا تعطيني l'abonnement فابور ولا دير فيا شي خير راه جايب فلوس يا لالا. تنسوا على les forfaits وهذا الشيء راه 500 درهم، هاد عافاك قالوا 500 درهم ياك اودي لاباس بالنقص كاع من هاد l'abonnement كاع، خليت لي هذاك الشيء وانا نخرج. وزيد شحال المشاكل، ولكن اكيد حنا ما تنعمموش وبلادنا كنموتوا عليها، وكاين باقي ناس حرار، الناس نساء ورجال اللي كيبيعوا ويشريوا بالقلب واللي كيبيعوا ويشريوا بالحق وما تيغشوا حتى شي واحد، وكان الظاهرة راه ولات بزاف.